واو والله الا قالوا شهده شهده، رطبه وخفيفة وبنينه. 400 غرام ديال دقيق الفرص، جوج بيضات، 70 غرام سكر سنيده، 150 غرام ديال الحليب، 40 غرام ديال الزبدة دايبه، عندنا 5 غرام ديال الملحة وواحد ال sachet ديال ال vanille، 10 غرام ديال الخميره الفورية NG المعتمدة عندنا، ونخليهم يتعجنوا 10 ديال الدقائق. العجينة ديالنا كي ولات مطاطيه، نخليوها تضاعف الحجم ديالها. ها هي خمرات، غادي نسرحوها، غادي نقطعوا العجينة قطع صغيرة. ملي كنسرحوا العجينة بيدينا، شوية الفرماج اللي حلينا بشوية السكر، نديروا ليهم شكيليطات، سدوا عليهم. ساهله هكا، طريقه ساهله باش اللي حل شي كويرات يلقى فيها الشوكولاط. غنديروا فيها شوية البيض، صافي نحطها هنا، وحده فيها الجزر وحده لا، نخليوها تضاعف الحجم ديالها. الشهده ديالنا هي خمرات، غندخلوها دابا طيب على 170 درجه بعد ما دوزات نص ساعة في الفران. خليناها تبردت شوية، ودابا غادي نتفاهموا معاها. ها كي كتكال الشهده، ها كنجروها غير بيدينا، ما نقطعوها لا موس لا والو. بسم الله، واو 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 واو، بسم الله.